بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جزيل آلائه، والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته، وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الإخوة المسلمون، أظلكم شهر عظيم فضله الله على سائر الشهور، وجعل صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا. قال الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فهو شهر الرحمات والمغفرة والعتق من النيران، تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، وتصفد فيه الشياطين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. أيها الإخوة المسلمون، رمضان شهر عظيم مبارك. أيها الإخوة المسلمون، قد أنزل الله فيها الكتاب القرآن الكريم، فيه من الفضائل والخيرات ما لا يوجد في غيره. فإن من ذلك إن الصيام سبب لمغفرة الذنوب، تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وصفدت الشياطين. أيها الإخوة المسلمون، لنستقبل شهر رمضان بالفرح والشكر لله، ونخلص النية في صيامه وقيامه، ونكثر من تلاوة القرآن الكريم، ونحافظ على الصلوات، ونجتهد في الدعاء والصدقات. أيها الإخوة المسلمون، نسأل الله أن يوفقنا لصيامه وقيامه، وأن يجعلنا من عتقائه من النار، وأن يتقبل منا أعمالنا، إنه سميع مجيب. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو البر الرحيم.